السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في القناة ديالي، قناة ام بلال. البنات اللي كتشوف القناة ديالي اول مرة، ما تنسانيش من الاشتراك وتفعيل الجرس وشي commentaire يكون محفز. البنات، هذا فضلا وليس امرا، غير كتشجعوني وكتخلوني نعطي اكثر. هنا فين البنات خادمه هاد الخدمة اللي كتجي زوينه. هنا فين درت فيها خدمه، هنا فين في التحت فتحه درت فيها درس ديال جوج، كيجي زوين. وهاد الهبطه هبطتها باللوايه وال gourmette من الوسط. وبالنسبة للخدمة ديال القلبية في الجناب، درت لها ثلاثية بالعقيق المهرس. وهنا فين درت واحد الكوزات اللي كيجيو كبار وطرزتهم بالطرز الرباطي. الخدمة مخدومة على ثلاثة ديال الشعرات، كتجي رقيقه تبارك الله، بحال مخدومة على جوج ديال الشعرات. كنتمنى من الله يعجبكم الفيديو. الى عجبكم ما تبخلوش عليا بالاشتراك وتفعيل الجرس وشي commentaire يكون محفز. بسلامه عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جديد.